السلام عليكم الزينات، مرحبا بكم معايا اليوم. سمحوا لي هاد الايامات غبت عليكم شويه لظروف صحيه، بصح معليش. اليوم هاني جبت لكم كارنتيكا ولا الحامي ولا كل واحد وكيفاش يسميه، مقادير مضبوطه. هنايا عندي 125 غرام تاع حمص مطحون، هذه 250 راني رافده منها النص، باقي هنايا 125 غرام. حبة بيض، ملح، ربع كاس زيت. نبداو بسم الله. نضيفو راه الزيت، نضيفو هذيك الحبه تاع البيض، هاد الوصفه تاع جدي الله يرحمه كان معتمدها يخدم بها الكارنتيكا في الاسواق، ناجحه 100%. وهنا نزيدو الماء، نعطيكم بالعبار تاع الكاس نعطيكم بعبار الكاس باش تكون المقادير مضبوطه. نخلطوا هاد المقادير بشويه تاع الماء، هي الاولى باش ما يبقاش داير لنا هذوك الكتل. نخلطوا مليح، هذا كاس واحد، هادو زوج كيسان، هادو ثلاثة. هاد الكارنتيكا تجي كي تاع المحلات بالضبط. نزيدو الكاس الرابع، دركا نخلوها تريح من 5 دقائق حتى ل10 دقائق ونرجعو. حبيباتي نجيبو ربع كاس تاع الزيت واحد اخر باش نعطيكم لاستيس الصحيحه للكارنتيكا اللي تجي تاع المحلات فيها ينكوش من تحت وفيها طبقه سوداء من الفوق. هذه هي لاستيس اللي تعتمدوها مليون، واللي تعجبها الوصفه تشترك وتضغط على زر الاعجاب باش يوصلكم الجديد في كل الوصفات الصحيحه. هنا عندنا ربع كاس واحد اخر تاع الزيت، نحطوه في السني قبل ما نكبو الكارنتيكا. ونشوفوا واش ندير. طو هذاك السني فوق النار، نخليو هذاك الزيت حتى يبدي يغلي باش نكبو فوقه الكاران. نخلطوا بيا هذاك الكاران تاعنا اللي كنا وجدناه وخليناه ريح 10 دقائق، ونصبوه فوق هذيك الزيت اللي درناها تحمى السنيوه. نطفيو على الزيت ونصبو بسم الله. شوفوا كيش ولا شوفوا الطبقه تاع الزيت هذيك اللي طفات من فوق الكران هي اللي راح دير لنا الكوش السوداء من الفوق. نروحوا ندخلوها للفرن، اني دايرته يسخن لاقصى درجه.
وهنا انا دخلناه للفرن باش يكمل يطيب، ومن بعد نشوفوه في طبق التقديم. هاني وليت لكم زينات، هاي الكرنتيكه تاعنا وجدت، نتمنى تعجبكم كامل. واللي تبغي تزيد تطيبها من فوق تزيد تردها هاد الكوش هادي تولي كحله، تزيد انا ما نبغيهاش تتكحل بزاف، هكا سي بون. نزيدوا لها شويه كمون وهريسه اللي يبغي الحار، وشهية طيبة. نتمنى تعجبكم الوصفة وتسيوها كامل، وتديروا لي لايك وتابونيو وتكتبوا لي دي كومونتير شابين. والسلام عليكم.